الحمد لله. شوف يا جماعة الخير، الموضوع حقيقة موضوع السيوطي وذاك اليوتيوبر هو جزء من أمر أكبر من قضية مجرد نسب كتاب إلى السيوطي رحمه الله. الموضوع جماعة الخير هو سينتج عنه في النهاية إسقاط لعلماء ورموز الدعوة السلفية المعاصرة. إسقاط لهم حقيقة يعني. آه، تقول لي كيف إسقاط؟ ما هذول الحدادية ينتسبون إلى السلفية. لا يا جماعة الخير، عندما يصور أي إنسان أنه مثلا يدافع عن السيوطي، ها، يصور هذا الإنسان على أنه والله إنسان أشعري. بكون أشعري، والله من أشعري، لو أشعري لقلت إني أشعري، مش خايف منكم يعني. طيب. يصور على أن هذا الإنسان منهجه أشعري وأنه كلامه خاطئ وأنه مدجن وأنه ويطعن به تماما، ها. فيقع في قلب السامع، غير خاصة شباب اليوتيوبر ما عندهم علم، مساكين كثير منهم صراحة عوام، هم يعترفون نحن عوام. فعندما يسمع هذا الكلام يظن أن كل من يمتدح السيوطي هو إنسان مدجن ضال مضل إلى آخره. بعدين تجد إنسان مثلا زي الشيخ ابن باز رحمه الله يقول عن السيوطي، الإمام السيوطي في مجموع فتاوى مجلد الثاني 403 يقول: وقد ذكر الإمام السيوطي رحمه الله، بسميه الإمام، واستدلاله بكلام السيوطي في كتبه كثير رحمه الله ابن باز. فعندئذ الجمهور سينظر نظر ابن باز على أنه مش عالم، إنسان جاهل جهول، حاشا. كذلك ابن عثيمين، في مقطع صوتي ابن عثيمين موجود عندي المقطع هذا. المقطع ابن عثيمين يسأل: هل نحكم بضلال النووي وابن حجر العسقلاني والسيوطي لأنهم في عندهم تأويل الأسماء والصفات؟ قال: نحكم بخطئهم ونضلل خطأهم ولا نضللهم، ما نحكي عنهم ضالين. مين هذا؟ ابن عثيمين. الآن طبعا هذول الحدادية الجدد، عندما يعني بعضهم تقولوا عن يعني بشمس يقول لك يمدح هو يعظم ويحترم ابن باز ويحترم ابن عثيمين. طب كيف تحترمهم وتسفه من يقول بقولهم؟ كيف تحترمهم وتسقط وتطعن طعنا شديدا في من يتبنى أقوالهم باحترام السيوطي؟ كيف تفعل ذلك؟ لا هم كانوا جهل لا يعرفون. هذا طعن وبطن يا جماعة الخير. التيار الجهادي عندما أقوى ضربة توجهت التيار الجهادي ممن كانت؟ من الطيارات الأمريكية؟ لا، كانت من ظهور داعش من بطنه. ظهر داعش من بطنه فقضت عليه. البذرة الحدادية إذا لم يواجهها علماء السلفية حقيقة لا تستبعد أن تكون أقوى ضربة وجه للدعوة السلفية من هؤلاء الناس الذين يسرقون هذا الانتساب. كارثة والله. ممن مدح السيوطي غير طبعا من باز، غير الألباني في كتابه في موسوعة العقيدة، الألباني سماه الإمام السيوطي كمان. الألباني جاهل، يمكن الألباني مش عالم بالأثر، يمكن ما بنعرف علي. مدح السيوطي. أيضا الشوكاني مو أشعري يا جماعة الخير. الشوكاني يقول عن بعد مدحه وقال عنه: وأجاز له أكابر علماء عصره من سائر الأمصار وبرز في جميع الفنون. طبعا في كتاب الشوكاني في البدر الطالع: وفاق الأقران واشتهر ذكره. مدح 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 مدح. ثم يقول: وتصانيفه في كل فن من الفنون مقبولة، قد صارت في الأقطار مسير النهار، ولكنه لم يسلم من حاسد لفضله وجاحد لمناقبه. بعدين في النهاية لما ذكر خلافه مع السيوطي مع السخاوي، طبعا السخاوي مع انه خالف السيوطي وبينهم معركة، بس ما جاب سيرة الكتاب. هذاك الكتاب ما حد جاب سيرته، ما جاب سيرته بالنقد. يعني ليش؟ كيف تحكي هذا الكلام؟ يعني كأنه علماء عصر كلهم أيدوا هذا الكتاب. شيء عجيب. على كل حال، وهكذا كان أمر صاحب الترجمة. هذا يقول السيوطي عن صاحب الترجمة، من هو السيوطي: فإن مؤلفاته انتشرت في الأقطار وصارت بها الركبان إلى الأنجاد والأغوار، ورفع الله له من الذكر الحسن والثناء الجميل ما لم يكن لأحد من معاصريه. ثم يختم عبارته الشوكاني ويقول: والعاقبة للمتقين. إذا لما واحد يمدح السيوطي مش مخالف تيار الأمة كلها وتك تك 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 تك. لا يا جماعة الخير، هذا إسقاط مبطل من باز وابن عثيمين، إسقاط. الشيخ صالح الفوزان بمنتهى الوضوح يقول، وتسجيل صوتي موجود، من يقول عن مثلا ابن حجر والنووي مبتدع هو المبتدع. إذا بنص كلامه محمد شمس الدين وكل الحدادية مبتدعون. هذا يا جماعة الخير يا شباب، يا شباب المتابعين اليوتيوب، الله يرضى عليكم. الرجل منسوب للسلفية والسلفية منه براء. الحويني مدح السيوطي، سعد الكملي مدح السيوطي. مين من العلماء السلفيين المعاصرين الآن ممن هاجم السيوطي وأسقطه وتكلم عنه كما تكلم عنه محمد شمس؟ ما في حدا. فيا جماعة الخير، أول نقطة
من ينتقد هذا الإنسان وأمثاله طائفة الحدادية، اعرفوا أنه لا ينسب والله إلى المدجن أو حتى يكون أشعري. ها؟ أكثر من رد على الحدادية الأولى هم السلفيون. المدرسة السلفية مدرسة قوية جدا صراحة أحكيها، ومن ديناميكيتها وأسباب قوتها أنها تصحح نفسها من آن لآخر، والله أشهد لهم بذلك. ومنها كمان، وهي نقطة مهمة جدا أشهد بها لله عز وجل، أنهم في كثير من قضايا، شو كثير، غالب قضايا المسلمين الدفاع عنها يكون من أناس من التيار السلفي. الحاد، علمانية، جرب شوف إنسان يذكر القرآن بسوء، شبهة الحادية، أول ردين عليه ناس من التيار السلفي. هذه شهادة أمام الله أشهد لهم بها. فتيار متحرك. الآن هذا التيار يعاني خطر شديد من أناس استغلوا جهل العوام في اليوتيوب وينسبوا أنفسهم للسلفية. ابن باز على عيني وراسي. طب شو، طب ومن يقول بكلامه مدجن وساقط شوي انتظروا قليلا. طبعا في بعضهم ليفل عالي. انا عندي مقطع الان موجود، انسان يتكلم عن ابن عثيمين، ويقول عنه الكافر المتهالك. بيحكي عن ابن عثيمين ايش الكافر المتهالك؟ ليش؟ شو المقطع اللي حاط مقطع انه نحن نخطئ النووي وابن حجر والسيوطي ولا نضللهم، نخطئ اقوالهم لكن لا نضللهم. لاجل هذا المقطع بيعتبروا انه كافر هالك. هذا حدادي، بس حدادي ليفل عالي، ليفل الوحش. الان هذا الانسان بالرغم من انه انسان ظالم وباغي هذا طبعا من عثيمين، لكنه يا جماعه الخير اكثر وضوحا من الحدادين المقنعه. بسقط العلماء، بسقط من يقول باقوال العلماء المعاصرين، ثم يقول لك لا انا امدحهم، هم على العين والراس. اسف لهذا الموضوع. انا حرجع مره ثانيه في الرد على بعض تساؤلات الاخوه الافاضل. في اخوه افاضل ذكروا لي كلام مؤلفات للسيوطي نسب فيها الكتاب لنفسه، ساذكر الرد على ذلك لاحقا ان شاء الله باذن تعالى. اسف جدا، حنطرح الموضوع مره ثانيه، لكن الموضوع ياتي بموضوع. السلام عليكم.